هاتوا له جدريه ولا هاتوا له جدريه، خلينا نطبخ عليهم بغرفه النوم. هاتوا له جدريه. يلا ولد هات الملح، هات الملح بسرعه. اوه يا طيبك طالع يا ولد، يا طيبك يا طيبك. موجود؟ هايوني شو اسوي؟ والله قاعد اطبخ يا حبيب قلبي. يا عمري انت. شوي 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 لا تخاف، شويه ويستوي الطبخ. غرفة النوم؟ ايه بغرفه النوم، يعني اول مره تشوف ست تطبخ بغرفه النوم؟ طيح الله حظك. ليش؟ وقسم بالله لك انا ريحتك ما يطايقها، ترجعين تطبخين بغرفة النوم؟ ايش بيها ريحتي؟ والله مكيف عليها. نسيت؟ صنة ترى قسم بالله العظيم خرفانك، بس ما جاء الوقت المناسب اشرح لك. يقول هات الكبده يا اخي، هات الكبده خلصنا. كبدة وجهك تشتت. قومي يلا. مو تريد تاكل؟ قومي اكل تاكلين هم قلبي ان شاء الله. قومي على المطبخ يا ولد. قومي لنا عن شكلك. قومي. ايش علي؟ طبخ بغرفة النوم. قسم بالله نور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخواني خواتي شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا يا جماعة رجعنا لكم فيديو جديد وردة فعل جديدة، فاتمنى من الكل يحط لايك و20 تعليق يا جماعه الخير مشان تطلع لا بالشرف يلا تسوون 30 تعليق يلا يتشير بيو. تمام؟ كل شخص يعجبه ويشاهد هذا الفيديو يحط تعليقات على قد المحبة. اوكي؟ انا يخاف قلبي. خليكم مع الفيديو وخليكم مع ردة الفعل، راح تكون طبعا راح تصدم بعض المشاهدين. يا شباب والله العظيم بما ان الوضع صاير رشيج فالله يسترنا من الامور الجايه. ليش؟ اسالني ليش؟ ليش؟ لانه يا شباب بما انه الشعب العربي يعرف انه السوشيال ميديا ومواقع التواصل الاجتماعي تعطي فلوس، فخلص يعني ليش ما ننفلت على الاخر يعني؟ شنو قصدك تنفلت يعني؟ يعني يعني نطالع هاي لو طلع هذه والله على عبيسه حسب بالاول مودم يسحب علي ما يمشي معي والله العظيم يا شباب. المهم يا شباب نرجع لموضوعنا. موضوعنا اليوم عن ام نور المصريه. الله ارحموني. ربنا يخليك. تمام؟ خليهم مع الفيديو افضل يا جماعه، خليكم مع الفيديو وشوفوا. اوكي يا جماعه الخير، طبعا ردة فعلنا راح تكون على ام نور. ام نور من طباخه محبوبه كثير غرفة النوم على التيك توك الى رقاصة. لا مو رقاصة، لا يعني شبه رقاصة يعني. لا مي رقاصه، هي مصلحتها يا طلع. يعني شوف والله العظيم خلينا نشوف يا شباب فيديوهاتها قبل ايام كانت تطبخ وبعد ما هي طبعا يا جماعه قبل الشهره. المصاري ما تغيرش. النبي يا شباب. ما تغيراني على قدها. خلينا نشوف الفيديو مع بعض يا شباب. طبعا العار هذا زلمتها ضيع الله عمرك ان صدرتك كيفيش لا خلي خلانك تلبس على هاي والله العظيم. لا مو زلمة ضريح. هلا هذا صديقي مغابر يعني. ايوه التشكي بقى. يعني شوف موصل مرحلة الكسل ببحها يعني ما تروح على المطبخ تسوي عشان لا تقعد بالبيت يا معلم، تكون نايمة بعد ما تقوم مع خيو تحط لك المغلاية يا معلم تسلق لك بيدين شغلة تصوير تاكل يعني عادي يعني. شوف حابة الطبخ لدرجة انه تطبخ بغرفة النوم، فهذا الشيء عادي حق من حقوقها. عامل كفته وعارفه ايوه شايفه الكفته المحمره. صراحة انا الاكل المصري هذا كله ما اعرفه شنو نشيل، بس انه الكفتة المصري محمره لحمة. عليها كثير بيني وبينك. ايوه انا عامل كده. لا ونسوي معاها مقابلة يعني بغرفة النوم. مهتم بيه. الجاني بعدي عمر الكياتة. بدمع العين الجاني بعدي يبكي بدمع العين ما شاء الله شوف الجسم جسم لا يقصد عليه صراحة. الجاني بعدي قسم بالله يا شباب شلون كبرت؟ احسها خريج تهبوز والله العظيم. يعني شوفي اذا بالمدفع يحك سنون على الزفت انا بدي امرق البلاج مش بتراب. يبكي بدمع العين انا جبه لو نايمه بيتك واغزها واغز اللي جابتها انا واخده والله يا شباب الفلوس غير النفوس. انا والله العظيم جد انا خايف يوم اجيب انتي بعد ما تزنقلين، يعني اخاف انه تخلعين الحجاب ف ده شرفنا والنبي يعني. في الاجرام انا هربانه منك. الحين بس
عمر جاي حاره. وانا يعني عملت حال. طبعا عينتين هذا يعني اذا الله ما وهمني يعني اعتقد انه هذا زوجها، فهمت علي شلون؟ زوجها ها؟ رابعته قسم بالله العظيم يعني جد يعني زي خليها تصور. بس انا بشغله محيرتني. شنو هي؟ شلون؟ الله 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 الله. ولا انت ما بتسألش علي. بس مونوز لذيذ لا جد يعني شباب احنا كونه يعني احنا عايشين بالصحراء تمام، وما نعرف شيء اسمه برتغال ولا نعرف شيء يعني. الله يجزاك خير يا ام نوره المصريه جد يعني قاعده تعلمنا على البرتغال وتعلمنا على مواضيع كثيره يعني. الله يجزاها خير والله. بس اني لاحظت ملاحظه الان لان هاي حركتي برتغال اي يا شباب طبعا حاليا راح نشوف فيديوهاتها بعد ما خلعت الحجاب تمام، ونشوف يعني هل انه بجد يعني تستاهل انه تخلع الحجاب. في بعض يعني وحده تخلع الحجاب تكون صاروخ يعني سوادي مثل نجيب يعني. خلينا نشاهد ونشوف. يسلم تعرف انتوا عارفيني طبعا كتير. بصوا مدام بينا كمان الله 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 الله. زيكم والله العظيم جايه من بره هتتني بيها يعني. لا حركه متوب عليها. والله العظيم جايه من بره هتتني بيها يعني قسما بالله العظيم هي قلة حياة اسمها، والله العظيم اسمها قلة حياة يعني. والله العظيم يعني انت خلص كونه خلعت الحجاب بس مو لهالدرجة. هي قسم يقولوش فخمة ورب البيت فخمة على المنظر الخرائي. انت ما تقدر الجمال يا اخي حمام بالجمال يا اخي. وين الجمال وين؟ شوف على الجمال يعني فعلا تعبانه على حالها. البروتوفورش ايش يسمونه دائما ينفخ الشفايف؟ ما ادري شو اسمه يا شيخ. اللي هو اسم علشان الشهرة يعني، علشان الشهرة تخلع الحجاب يعني. قسما بالله العظيم اوف والله العظيم الواحد ما ادري يعني ايش بده يسوي يعني. شو يسولف شو يحكي شو يقول يعني. الناس السؤال المتابعين يعني اذا خاصة شو رايكم بالبنت اللي بعد ما صار عندها مصاري تخلع الحجاب؟ لك اي مصاري يا اخي فقر اتركك من المصاري مو كل شيء. بس يعني كون صار عندها جمهور شويه ومتابعين شوي خلعت الحجاب. فيا شباب انتم مع هذا الشيء ولا ضده؟ اني معه. ما والله يوم نجيب انت قسم بالله لا تكشفين على ترزلينا والله العظيم ما قدرانها يا شباب. نهار تلاقيها اخي خلت الحجاب وفضحتنا. المنصورة أصل أحسن من الصورة مع أم نور مزيكا 2 كيدام وفرسان بتاعت الكفتة. فيا شباب والله العظيم جد يعني موضوع متعب جدا يعني. الناس قسما بالله العظيم ولك انت يعني شنو وجهك من رب العالمين؟ ده حاجة عجيبة يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني انت عمرك اليوم 40 50 سنه بدل ما تشتغلين للاخره تتقين الله تربين هالعجيات اللي عندك احسن تربايه. طلعتي على التيك توك تطبخين وبعد ما اخي صار عندك متابعه رحتي خلعت الحجاب. الله يخلع رقبتك ان شاء الله الهي ربي. الله ارحموني. ربنا يخليك. الله يغضب عليك. احكي لك كلمه ذبحتني وانا عنده سؤال. انا ساكت لانه انا افكر نفس تفكيرها. شو تفكيرها؟ تخلع الحجاب؟ اذا اقتنيت وصار عندي مصاري بدي اخلع ام الحجاب. لا ان صار عندك مصاري بدي اطلق شوارب. المهم يا شباب وصلنا لنهايه الحلقه فاتمنى من الكل اذا ما كنت يسوي بالتعليقات ما كنت مشترك في القناه تشترك وتفعل الجرس وتعطينا رايك بالتعليقات. هل انه الشهرة تخلي الانسان يخلع الحجاب ويطلع عن دينه ولا لا؟ والله يسعدكم ان شاء الله يا رب. I love you.